نعمة تحتاج إلى شكر. تدخل مسجدا وتنتظم في الصف الأول، وقد يكون بجانبك شخص يصلي على كرسي متحرك، أو يصلي على كرسي لا يستطيع السجود، أو ربما يقاد أعمى فينتظم في الصف ليصلي. كل هؤلاء وغيرهم من أهل البلايا يطلبون من الله الرحمة والمغفرة، يستغفرونه على التقصير، يرتجفون خوفا منه، لم يلتفتوا إليك ولم تلتفت إليهم. ورغم أنك تصلي بجانب أحد هؤلاء المحرومين، ولا يحسدك على نعمة الصحة والعافية التي متعك الله بها، بينما أنت غارق في خيالك بعيدا عنهم، تبحث عن أمانيك الضائعة وأحلامك التائهة. أما تساءلت يوما ما هي ميزتك عن هذا الذي بجانبك، التي بموجبها عافاك الله وابتلاه؟ الحمد لله على نعمه ظاهرا وباطنا.